السلام عليكم. يوم أمس وصلني مقطع فيديو أشار فيه المتحدث إلى أنه عند إصابتك بأعراض جلطة قلبية فبإمكانك وأنت لوحدك أن تنقذ نفسك بالسعال المتكرر وأخذ نفس عميق، فهل هذا الكلام صحيح؟ بداية، القلب في جسم الإنسان كالأم الحنون التي تغذي عيالها أولا ثم تتغذى هي. هو كذلك القلب عندما ينقبض يرسل الدم إلى جميع أنحاء الجسم فيتغذى بالأكسجين، ثم عند ارتخائه هو يتغذى عن طريق الشرايين التاجية. هو عضلة يحتاج إلى الأكسجين كذلك. هذه الشرايين التاجية التي تحيط بالقلب قد تتعرض للأذى والتضيق والتصلب والانسداد التام أحيانا، فإذا انسد هذا الشريان معناها انقطع الإمداد الدموي عن جزء كبير من العضلة القلبية، وبالتالي لن تنقبض هذه العضلة بكفاءة فترسل الدم إلى جميع أنحاء الجسم وهو محمل بالأكسجين. فهل صحيح ما ذكره فلان عن أن السعال القوي والتنفس العميق يؤدي إلى تذويب هذه الجلطة ورجوعه إلى وضعه الطبيعي؟ الجواب: كل ما ذكر في الفيديو السابق أو في الرسائل التي انتشرت على الواتساب غير صحيح بتاتا، وذلك لعدة أسباب. السبب الأول أن جمعية القلب الأمريكية التي تعنى بأمراض القلب قالت أنه لا فائدة من هذه العملية مطلقا. لا يوجد أي دليل علمي أو ملموس يدل على أن الكحة تساعد مرضى الجلطة القلبية وتنقذه من الموت. هذا أولا. ثانيا، من واقع مشاهدات ميدانية لعدة مرضى أصيبوا بأعراض جلطة قلبية مؤكدة 100%، بداية يتصل بالإسعاف بنفسه ويحضر إلى سيارة الإسعاف ويركب برجليه وهو بكامل وعيه. بعد فحصه وتقديم بعض الإسعافات الأولية له يتغير حاله فيصبح غير متعاون ويتهيج ويتغير لونه ويتعرق بشدة، ثم يبدأ بفصل الأسلاك وفصل الأكسجين عنه لشعوره بدنو الأجل. فأي منطق يقول أنه لديه الفكرة ليقوم بأخذ نفس عميق ويسعل بقوة حتى يذيب هذه الجلطة التي حدثت له؟ أبدا لا يستطيع التفكير مطلقا. ثالثا وأخيرا، في بعض حالات الجلطات القلبية لبعض المرضى التي شاهدناها في الميدان أعراض واضحة 100% وجلطة حادة جدا. بداية يقدم له الأكسجين بتركيز عالي، يزود بأسبرين ليمضغه في الحال. ثالثا، يوضع حبة نيتروجليسرين تحت لسانه لتوسيع الشرايين القلبية حتى نسمح بمرور القدر الكافي من الدم لبقية أجزاء القلب التي انقطع عنها الإمداد الدموي. رغم إعطاء كل هذه الأشياء إلا أنه يدخل أحيانا في مرحلة الإغماء وتوقف القلب والتنفس ويجرى له إنعاش قلبي رئوي ويرجع إن شاء الله، لكن العلاج النهائي هو قسطرة قلبية لإذابة هذه الجلطة وتوسيع الشريان. إذن السعال المتكرر والنفس العميق لا ينفع مطلقا في مثل هذه الحالة. في أمان الله.